مية مية، بس هي يا رب امي كمان امزح معك. هيا ما شاء الله فنان، يا سلام. هي في هون علقان شوي بس. ايه بس عاملين لهم هيك بالكفكير انت. خلص هي بركة بكفي هون الرز هيك بكفي. حاجة نوشة قربي هيك. ايوه ايوه يا سلام عليكي، صرتي perfecto. ها صرتي perfecto بالسكب، ما شاء الله عليك. مية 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 والله، والله مية مية. لا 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 لا، الدجاج، الدجاج اول. إيه نسيت انا الدجاج. صارت الدجاج. بعدي. صار نسيت الدجاج. اوه يا والله عجبتني هاي القصة، تطبخ الرز والدجاج يكون استوى. شو بدك تقلبي انت، ما قلبتيها؟ لا ما قدرت حبي، هي شغلة انت. يا عيني. قيمي قيمي قيمي. مش مشكلة. حطهم هيك عكس بعض حبي. اوه ايوه يعني ما شاء الله ما شاء الله. هلا شو بنعمل؟ بنحط هون هلا زوقي. حبة فلفل. زوقي. وبنحط هون حبة فلفل. يا عيني على فكرة طعمة الدجاج بتجنن. يا سلام سلم. ايوه هون هون، وحدة هون وحدة هون. هذا هو معير لك اياها انا. ايوه يا سلام سلم. اللوميات حبي بالنص، حطي اللومي هون حبي، هون هون هون، وزعي وزعي لومي. ثلاثة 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 ثلاث حبات. شايفة الدجاج ما احلاه؟ عن جد هلا هيك مية مية. بس اجباري حبي مو عليه معجون طماط، فلهيك انه دبس البندوره بيعطيه لون غامق شوي. عرفتي؟ بدي اجرب شي يوم بشوي دجاجه بدون ما احط بدون شيء، ايه. شايفين ما شاء الله؟ هي الدجاج هذا على القلاية الهوائية يعني. طبعا هي القلاية الهوائية نور ببالها انه مثلا تسوي سمبوسة، تسوي مثلا بطاطا مقلية، بس نحن بعرف انه انا جبت هاي لانه فيني اعمل فيها اكثر من يعني احنا بدنا نجرب الدجاج يعني، عرفتوا؟ فهو هذا طلع بهذا الشكل ما شاء الله، كله تحت السيطرة. فالقلاية الهوائية والله ما شاء الله تفي بالغرض يعني، عرفتوا؟ اما هي اللدوعات اللي انتم شايفينها من التتبيله يعني، من التتبيله اجباري حبي، دبس فلفله ودبس بندورة يعني، معروف حتى على الفحم لما بتسوي تشوي الدجاج بيطلع معك. بصير صح. يلا حبي نحن مستناه يبرد شوي لانه قدومي كثير كثير جوعان. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا حبة عيني. ايه شي خرافي والله، الله يسلم هالديات. يا سلام سلم. شو ميمي اليكس وماريتا ناديلهم. هذا كثير جوعان حبي، بس كبير وحرام. ميمي بدي احذري منك. هذا كثير جوعان حبي، لحقيه. حيناموا على الطاولة شايفهم انا. لا حبي اما لعبوا اليوم. لعبوا. أيوة. لعبوا لعبوا كثير. حاطين لهم رز بعدين بنسوي لهم الدجاج. يا عيني. لك يا عمري. ليومي. فلفل؟ حسوي لك يا عمري، بس بدي ايه ايه حاط لك دجاج. ايه بس تبرد شوي. بستنى تجيب لي كفوف مشان سخنين كثير وأفتت لك اياهم. هي جابت لك بس انه ميمي اعطيني السكين لقلك. شو رح اعمل انا حبي؟ قطع لك الدجاج. انا بدي افتت لهم اياهم. ايه قطع لك اياها هيك اذا بدك. والله شيء خرافي. ناديني ماريتا والكس زهرة. لون يلا الاكل جاهز. هلا حط لك صوص. حط لك صوص. ايوه هي نوشة. ححط لك صوص. شايفه نوشة؟ ايه. اوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا شوفوا. ها؟ يلا اعطيه للبطل، اعطيه، خذ هي دجاج. ها؟ انا اقطع لك والله. ها؟ yummy yummy. ما شاء الله شايفين ما احلاها. ماما ما بدي دجاج. ما بدك دجاج؟ ليش ما بدك دجاج؟ لك الدجاج كثير طيب. انا حبيت. لانه انا بحب الرز. كل كل هي ححط دجاج. لك دجاج وححط لك صوص كمان. شايفين انا عم بعمل لكم بالسكين، شايفين الاستواء ما احلاه، شيء بشهي هي والله. كثير طيبة يا ماما، لازم والله تاكل تقولوا عم دجاج. بقشر شاورما. فيه بروتين. شوفوا إيه. شوفوا ما شاء الله ما احلاه ما احلاه الدجاج. والله يا نور ما احلاه الدجاج ما شاء الله. ما شاء الله. ميمي بدي منك تجيبي صحن يلا ماريتا. زيادة مشان نحط ال هي كله تقطع. يلا تعالي، يلا اليكس. شو بدك؟ بدك؟ قلي بدك صوص؟ يلا. انا بدي يا أنا ما عيني، بدي يا عيني. ليك زفرة. انا شو ما ما بدك؟ بدي الا ناشف. اعطيني صحنك، صحنك، صحنك. ايوه ايوه بس هيك. بس هيك؟ ايوه. بدك كمان؟ ايه يمكن ما خلصها، فاهم؟ كمان شوي امي. حبي ليش ما تخلصيها؟ ليه؟ لازم تاكلي. ماما. لازم تاكل كل يوم ريق سخن. ها؟ بدك بس الناشف ولا اوعى، ما ها. بدك الناشف؟ ما بدي ناشف. بدك انت هدول. شو؟ ايه. شو ليومي سخن؟ لك قالوا لها اليكس يلا، قلت لك حبي قطعات. لا لا هي ما بدها ناشف. بدها فخده. كل يوم هي بتحب جيب هذا. مثلك. كل يوم جيب هذا. إيه خلص okay حبي جبت. مشان ما تحرق ايدك والله قطعت لك. عم يطلع لحاله. قربي لي صحنك ماما. طب انا برايي حطي لها اياها بالصحن وهي بتفصفص. مشان لا هي بتحب هيك اقطع لها اياها. هي بتحب الجلده. والله شيء خرافي، والله شيء بشهي. انا عم استناه يبرد، كثير سخن. مشان يبلشوا ياكلوا شو. لك وين اليكس؟ حبي يا اليكس الاكل جاهز. يلا يا عمري خذي. يلا يا عمري تعال اسكب لك، تعال تعال لزبطك هذا معلم. اليكس حطوا له بس هيك. شمر لي على ايديك مشان تاكل بايديك، okay؟ اعطيني، حط له شوية رز لاليكس. اليكس بياكل لحاله بدون ما بعرف. ها زبطه بدون ما اليكس. ها شوف، حط له حبة فلفل كمان بحبها. لك هي حط له هلا زبطه لاليكس. ايوه يا عيني عليكي. فلفل يا عمري. بدي فلفل. لكن فلفل عادي. خذ اليكس هي دجاج. يلا زبط لي روحك، يلا معلم، يلا اسكبي لهم سلطه ميمي لالكس وماريتا. يلا نوشة، شيء خرافي والله. يلا عود سمي بالعافيه. شمر عن ايديك، ارفع ارفع الكنزه، ايوه مشان تاكل تتهنى. يلا هدول لفوق، قربوا لي اياه لهون. هذا اعطوني اياه لعندي. يا سلام يا سلام. هذا مين اسكبي سلطه الي. ايوه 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 ايوه، من هون الترتيب غير، من هون الترتيب غير. هاي الترتيب. يا عيني يا عيني يا عيني. لا انا ما احب شو شو مهر، الله يسامحك حبي، انا حتى السلطه باكلها بايدي. هاي الصوص كمان. ايوه هون هون قدامي. ايوه يا سلام سلم، يا سلام سلم. شايفين ما شاء الله شيء خرافي. هي ها يا عيني الفلفل الحار هذا ما معه مزح. شايفين كيف بجنن بجنن. قربي هذا الصحن، احط لك سلطه. شوفوا التفاصيل بقلب الدجاج. هات سلطه. صح ماري شو طيبه؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعه طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبه؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعه طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبه؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعه طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبه؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعة طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبة؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعة طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبة؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعة طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبة؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعة طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبة؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعة طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبة؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعة طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبة؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعة طعمة الدجاج خرافي خرافي خرافي. صح ماري شو طيبة؟ كثير. ليش عم تحطي spicy؟ والله يا جماعة قلبه بياكل بايده. اليكس ال mix اللي عمله ما احلاه. صح ماري شو طيبة؟ كثير. قلبه بياكل اليكس ال mix. شوفوا حبة الرز ما شاء الله. شو هاد يا عصام؟ يا الله يسلم دياتك. ايه اكل صحن ثاني. هي ها شايفة مشان تعرف اللي بياكل بايده شوي انا بركة بركة الاكل بالايد. ها خلي الواحد هيك ياكل يتهنى، مشان هيك بحط لك صحن ثاني. هلا هاي الشباب الطيبة هون ما شاء الله ما شاء الله. كلهم مروقين. وهي نوش العسل الكل عم يضرب بالخمسة ما شاء الله. ما تمسح بملابسك انت، شفتك من تحت لتحت. صح اليكس، كيف الطعم حبي؟ chicken كمان. هاي chicken حبي، والله مقطع لك اياها مجهزة. تفضلي بسم الله. صحة وهنا، الحمد لله لانك قبلاني على الاكل، الحمد لله. كلي كلي منيح. ها قبلاني دخيل قلبها انا مريضتها. حبيت الدجاج. هلا شاي بعد الاكل خرافية. اسوي لك معي؟ سوي لي معك ايه شاي اخضر لك. ايه لازم والله خفف. اعطينا ظرف انا واحد لبابا. ايه شاي اخضر. لك ايه، شو رايك؟ سبحان من غير الاحوال، سبحان من غير الاحوال. نطلع لبرا، الاجواء خرافية. نور تعالي بخي مشان ما يقرصوكي. ها ها يا سلام سلم. شغل الاضاءة كمان الارضية، شلال شغال عم يستنانا. يا سلام يا سلام، الشاي يسحب الحديد من الجسم. يا عيني يا عيني على الاجواء، يا عيني على الاجواء الخرافية. ايه هلا حبي حطي براحتك هذا البخاخ مشان ما يقرصوكي. الله على الورد، الله على الورد، الورد حامي الورد، الله على الورد، الله على الورد. يا عيني يا عيني يا عيني، والله في نسمة. ها انا هلا شو بعمل؟ بتتصفح نور هلا. بغطي رجلي. يلا تصفح. وبرفعهم لفوق. بعدين بتبخ.